ادمد الحديث الصحيح في اسم محمد اتفض يقبح يشمت يخسر ادمد سي القران des versets coraniques قبحا يشمتن خسران إثورا سيادة الساون أمك هذا النظر نو تسرر نظر السلام غا تساكي اي تمزواروت تساكي اي تنكاروت هذا حنا السوسنو حنا نجمع انت فختي نسنا كينا فلانا ما الا تزمرت ما الا زمرنا هاد حصون كان بلي وذا غزميرنا راه اشيمي خاطر نكوني اقلا نسدو يظلي قد نبدا افريت اقلا ندا اطاسي ندا غير زدات يرنا مازال تكرن وياض تكرت ثياض كي كواكي شكون طدا ومن باللي مازال تكرن وراش ادكرت ثلاس اري مسلاي غفايكي ils vont tout banaliser ني قارن ستروميث اثرن ذا الرميم ارما يغال الاسلام كي غارنا ديك دوران القبايل هذا يغال c'est des blagounettes مي تبغي تصلصل مدوكاليك حكويز انت ما شاوت محمد هني تصلصل ما تبغي تصلصل تاوشولتيك اتمغديتي نسام تدمضي blagounette تحكو ضد تصلي مدانا يا خاطر هذا زنتقار غير تزوره غتزورا سنتي ولي كان شو تسمن ينسلمني قبايليين اي كوي عدانا هذا غير تبدو تينا كني يفرفر وغيولا شبعان يسعانا فري وانا سي غارتا اشو دكوايكين كي ومن سوايكي بلي ادكن ولا شاكين اذا غادي يسنى كي ثورا نكوني مثلا الناس يدخل ولا ماذا مناصف اشو نيتني غتكمل ذاش تني يتسجل قرار ديال تيكلت بلي ذرا ونون اري تصلصل في اللون زكا سكا كاكي يوران دي كتابين خاطر كل واحد خصك كيدير ماذا ونتي نتساوي ونقرا خاطر تغرم اشو تغون نزام تغون نزام ما الا ذرا ونون لا ذرا ونون تاك دار افوس يصرا كوريو هذه اللي هاد شعون ستوت هاد زرنا شي نقار يعني غنروح نادي ميلا هنكرن تساوي لا سي حيت يدبين التليفون تساوي لا كي سوشال تقلب جوجل لا كي انترنت كي كلي انا كل سني ديدا ذا الا نسن ازك ذرا ونون راه تصلصن في اللون يقبيلين انسلمن الي bac plus 5 الي bac plus 8 ومي يتوكس واوال ها شكاريش تيرساون نودر ديال تغمر ناقصنا هنيه ثمية غيال اشو يا اليوم ديك ولا ديك هادي هادي السيكله تاع موميس غير المري ايوا كني غدير تيري ثيمانيس وقبل كيفات اثنا هو الغرول هكا كان فرشاد يعني 30 secondes كان في العصبية ولاش ندث العصبية مثل سلمت سورة التوبة 28 إنما المشركون نجس خرب بين اللان خرب بين اللار ذي نسلم ذ نجس c'est impureté saleté ذ الخرا عند ذ العصبية إذ نسلمت العرويض ذ العصبية عند ذلك العصبية بارتي نسلم تعدى كان العصبية تعدى كان اللي داك وين la dictature العصبية القبلية انسلم يدي تمسلاي في العصبية وتستحين راه يلا الى انسيست صوضاديس زعما غير تسلم تروح باش تكسر العصبية القومية خاطر هنا كاينين ذا قريشيين كاينين زعران كاينين الانصاريين كاينين من الطائف كاينين هكايا تروح دوا كتكس العصبية القومية اشو تنسلم استماديس العصبية القومية اكي قار كيني وين يقر لا اله الا محمد رسول الله ويتبع على غوال ربي ويتبع على السنة النبوية ويتبع على غير مسلين ربي هو كياك يعني يفغ سي العصبية القومية هو كزمر السنين اعرض هنا ابيك اسكت العصبية القومية تاكنا داير يربونديز ابو هريرة سي ميرتيس شابوبا انكيسينا العصبية غتندي تنسلم باش كتنسى ذاك قار ما الا غوث ديدارا اكذ محمد يروح تكرشضينا في الباب كيسينا ابو هريرة سي ميرتيس العصبية تغالر تنسلم العصبية غتوقع لارتين السلم كمل والك تلفية تونس هذا هنا فرشضه وما سرح سلفي المرثي كوبي هكذا نسرح اشو ينهى الاسلام عن التعصب للشخص بنادم نع القبيلة la tribu نغ ثامورث وانما جعل الولاء للمسلمين جميعا ذوك الامة يوث وجعل البراء من المشركين جميعا. فهذا الحديث يقول اذا يثبت تجاه الولاء والبراء امسلاي كدينا recherche زبط قبض فلاس 10 سريتات الولاء والبراء دين سلم الولاء يعني تسفغض الحمل اللي كريم سلم ماذا البراء تبريض الكفار ما ماشي دير سلم تبرد ديس. تسبينض البغض ينك غافين يلان ذا كافرين الولاء والبراء تهضر فلاس هي ناس صدادش صدادش غادي يخدم هكاكي الولاء والبراء. الولاء يعني تقنض الحمل الكريم سلم وبغض الكافر البراء وكي تفعل الرحمة بني يكفرن. أرأيتم الرجل يتعزى، هذا قد يذكر الرواية الثانية أبو هريرة لا تسناف السؤال، أي انتسب بعزاء الجاهلية، والمعنى أنه ينسب نفسه لأهلها وافتخر بآبائه وأجداده من الجاهلية، فأعظوه بهنه أي اشتموه، وفي رواية لأحمد فأعظوه بهن أبيه. والعض تجد الرواية دي يا أبو هريرة أخذ الشيء بالأسنان وباللسان لسان، والهن يبغى يعدي من ترينو يعدي من ماشي أعظوه بهن أبيه ولا تكلوا فاشتموه يعدى في لسه ترينو يغالي درو ولا يغالي حبسين أبو هريرة. أخذ الشيء بالأسنان، ليش أخذ الشيء بالأسنان؟ سفاهم إذا دارو شعر ماشي دا عدي كان ماشي دا عدي نيغ كي كني مرور الكرام سفاهم قبيلة تسمع عقل كان هاي ثم طلعت هنا فين داك وثا ولا شو يدل الشيطان ديك شو ولا شو ينافي انا فرشيض ويسن كان غير ديكوريجي راه ثم طلعت ما كندينا فذكره هذاك ماشي فذكره يدنا انايا فرشيض قالت قارن فاعظوه يعني والعظ باللسان اخذ الشيء بالاسنان بالاسنان اخذ الشيء بالاسنان هذا هو اخذ الشيء بالاسنان. لا شو اخذ الشيء بالاسنان اين فين تستقبليت ما تزيد تفضل بوش الباب كيف رشيد يساغ مثلا يويت لا بروفيسي سميتي يومسحفني ناس مثلا وين كيكسن تقبايليتي كطلع اثن دا شاكي كسن تقبايليتي اث داينا ذا مزرو ياكي وكي يدبي الشرق المس اث هو كا كيكسن تقبايليتي ولا شي النظام ثنا غور ولا فرشيد سورفي مقل باغ اكزومبل نتولا في لي كومونتير ويسنانوا هيثم n'a rien dit du mal continue l'enregistrement voilà ام وسن انواياكي هيثم ودينار هيثم ودينار بداك الشيني كيفوريا هيثم ودينار بداك الشيني لا شيء هيثم ودينار بداك الشيني ذا معقول ناتين مثلا تروح شو كيدنا كي وسن انوا مثلا دي سالو دي كومونتير دي كومونتير ادو بعد يعني كروايا هيثم بيطيح خسارة داك يقرا الشيني لا شيء تشيني أوطونك دين تسلم أوطونك تفتخر بعزاء الجاهلية تفتخر قبيلي ديك ستمازا لا شيء جزد نسرحي وغيولك جزد نسرحي وشك نفسه لأهلها وافتخر بآبائه وأجداده من الجاهلية، فأعظوه بهنه أي اشتموه، وفي رواية لأحمد فأعظوه بهن أبيه. والعض تجد الرواية دي يا أبو هريرة أخذ الشيء بالأسنان وباللسان لسان، والهن بالتخفيف والتشديد كناية. Bon, je pense que dans un zoo, ça sera pas comme ça. Je pense qu'on est dans un zoo. يتمثل أبو هريرة غتبثنا كي كل ديال الكاس أثناء ديال الزو سلتا سي بي سلتا سي سلتا خاطر يتصدصع أبو هريرة يتصدى فولاكي سلتا سلحة سلتا. في رواية لأحمد فأعظوه بهن أبيه. والعض تجد الرواية دي يا أبو هريرة أخذ الشيء بالأسنان وباللسان لسان، والهن بالتخفيف والتشديد كناية. Bon, je pense que dans un zoo, ça sera pas comme ça. Hein. Dans un zoo, tu dois. سبحان الله. إيه هن غز أبيك أبو هريرة. أي عاود السيقار أعرض هن أبيك أبو هريرة. إن سيد تستع. خاطر كنت ديريش قبيلي السيني روح تكرشط بوش بابك أبو هريرة. أشو تناس تستعرف الزيت يقضيت القبيلة وزرنا راه وزرنا شو مثلايا. طيب les insultes مثلا ولا ما recherche ne sont pas qui insulter. السكي في فرنسا انت دايا فرحت السكي يظلو يتسيلينا لا غير دينا ساكي سيليني ديرا موديراتور ساكي خلف غاس انت دينا ربطنا سكاك ربي غنكيني يرنا داك يعجب الحاجة يا فرشيط لا لا كارطة دينا زعما لا كارطة ثويضة بلي تسنى تهضر ام كدينا شوية ام كدينا بالك انتيليكتيال زرا هذا شو ثغرة يرنا عجبيت الحال داك كيعجب الحال مليح يرقميتني داك اللان يرنا عجبيتني الحال اللي غسداوني كي تقال لاسن تحسيسة يعجبيتني الحال مليح. مي شو كان تروح سنتي ديناس تقبايليت كنتي ديناس تقبايليت خلاف غنقلايفن اولا غورك. شو كان هكا يقرز كما سجلنا كي غادي يهضر ديني التخميم غادي يشوف شو كان ندير الجواب تاع الناس ثاني الناس يتسمى سكرابوني لا ديال الكاستاكيا وندير ثاني ديال الزو ومام طون ثاني يرقم ابو هرهورة اسيقار راح تكارشض هنا ابي اشو استعرفوا دين اسك سي نورمال شغلك اشو كان مالك شاتين ديال الناس قبايليت واحد 66 الله يبارك ديال يخمل فلاك اسكو فوكاسيوني غادي يديرو بارتشيض غادي يديرو مثلا كوا اسكو فوكاسيوني صا غيناسي ومدان واحد كارشضينات باباك اشو روشيرش نو سوا با افوغل إلا تستعرف يوم ثينا إجمتنا أبو هريرة روح تكرشض إلا باباك تستعرف الكوثي تردد تقبايليت التسعير ولا سي طيبك. اعوذ بذكرك او دافع غنهضر بذكرك او ذكر رشاش سبحان الله ولا تهضر الصبغه اش كان كذا ثاني قرحي يوليو مي نورمال تنصبر غاس نورمال. واعوذ بذكر هذا ازني نحكي ازني نح الافلات واللي ازني نح بونا وما يكفون شغل تينا شغل العاهي راني خدم من الكارتيني اسمي عبد الله ابن عبد المطلب ازني حقي ذي الافلاس ولاش جادي لا تزنينيح ام صحاب الرايات الحمر أبيك أو أريه وفرجه هكذا صراحة ولا تكنوا محسوب خدمت على الميتافور الناس ديريكت أي لا تكونوا بذكر الهن عن الأير بل صرحوا باسم العضو ينس يسميس تأديبا له وتنكيلا فإنه جدير بأن يستهان به. تسلم ما يتمثل نورمال عاد يعني الناس عاد باش بوش بابك خاطر جديرون الاستهزاء به والاستهانه به نورمال عادي غير الناس ايوا كلا تتحرك تسرق نورمال عادي. كان خاطر يوسد يتفاخر في الله يلقى يوسد يفتخر يوسد خاطر كيقارن كاين وي هذا زوال قبيلتي كان فين تسلمت الور سي توم دوبراس واحد تكرشض لنا الباب ها هذه قبيلين مسلمن تدي سولنا عربو يركبك ولا كابنا فوالا. الترسم كينيس صوب كينيس التر الصاغر الترت صاغر الترت الطحانه الترسم كينيس ويخاطب ارجو ويخاطب بها في قبح وهجنة ردعا له عن فعل الشنيع. وقيل معناه من انتسب وانتمى إلى الجاهلية بإحياء سنة أهلها. ذا شو ذا المغزى؟ بإحياء سنن الجاهلية. هذا هو الحاجة ندير الجاهلية إحياء. ولا مثلا يتمثل شكرا بولد حيون السنة الجاهلية، شكرا بولد حيون السنة الجدوديس بعد السنة السنة القولية والفعلية يون يتزخو اسلاك يسليكوتومينس يون يتزخو الجدوديس تكيد ما يقام السنة أتدي حيو تجر في كاين سلم تروح راس تروح تكرش ضينا في الباب وإلا قرد حيو السنة إقلان دي تمورتيك وإلا قرد حيو السنة إقلان دي تمورت قبايلي إلا قصد بعض كان تنسلم ما تبع تنسلم على العين والراس متبع ضرا تنسلم صافي تحيض السنة إقلان أما تمازيغ ثم تقبايليت وين راح تكرش ضينا في الباب أثن يعني يسوي لنا أثن ميساج يقبغان أدسلن ورا الحرامك. وابتداع سنتهم في الشتم. لكن ريشيرش يهود خدم أسقس كامل لي زيمام كابلوك هضرنا سنينا ياري نورمال ماشي ذا الحرام ماشي هكا ماشي ريشيرش كيونس تقتي يهود دوكا خدم نفس. تكشم دار لي باجوك لي زيمام كاملة تفضل واحد دار لوكا في يناير سي كثاني هديت وحدس. تنمرتيك. أم يناير الافتخار وشو؟ الافتخار بالاجداد، الافتخار بالسنة، بالسنة الامازيغية. إلا قرأت تفخر بالسنة الامازيغية، تفخر بالسنة الهجرية، اش تفخر ب60 سنة ابارتي تخاطي. ما الا افتخرت واشو؟ اش السنة الامازيغية راح تكرش ضينات الباب. فوالا حيض السنة، بغات حيض السنة راح تكرش ضينات الباب. واش كاين كيما ساعة غزلو هذا السنة غير نسلم. يكفغن سي السنة نتمورت تقبايليت نع سي السنة غير مزيغن. اسك ساعة غزل بس راح تكرش ضينات الباب فيش تفغ في السنة. اسك ساعة غزل بالكاس دينا لا خاطر. اشو نثني يورا دي النصوص نتن يتوكل بغات نوت بغينا راه يورا. واللعن والتعبير، دونك وين قرق ماني خدم اللعن خدم التويتي الجاهلية ومواجهة بالفحشاء والتكبر. اش هنا؟ فاذكروا له قبائحه او قبائح ابيه من عباده الاصنام والزنا وشرب الخمر ونحو ذلك مما كان يعير به من لؤم ورذاله صريح لا كناية كي يرتدع اهلها. قد غنسم كنسن قد غنسم فوالا بوركوا الجدود ديك تلقى حفظ من الزنا، تنكتوم، حلوف، تسن الشراب، من بعد ما مرين نسلم نخدم نشتاقي، قصدي نسلم نخدم داك الشغل. زعما إلا كدا بابا دادي. هم بلا فرشي. فازي ترسلت فازي كما. تنولها برك تنولها. روح يا قوا روح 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 ابري هذا سان كاين با بروبليم. سلا زتي كان ديك الشارع دينين. داكور ثاني مرتي كي قوا ثاني مرتي كي ما كان ادينا غير فرشيط كينيا. اشرف الخلق جاء ليتمم مكارم الاخلاق ولا شي مسلاين ايكوتا ولا شي مسلاين النظام ارديني pour remettre les gens à leur place يفد حاشي مسلايناكي يقبحنا كاكي وقد يشيع الله سي سبع سماوات خالق كل شيء ولا شي مسلاين النظام يا با دوت ولاش لا سيمونتيك نظام غا فوكابيلير نظام سرد ارد يسفهمي مذانا كو سا اعظوا باني ابيه اشرف الخلق محمد الجبيح وثق رويك الحيض لا كاستيون لينا يميك ظالم يميك رمارك tu me diras même الله سورة القلم الآية 13 ذا قصد نظن وسي ميم الله كينس واكي خالق كل شيء محمد سي دي بيدوان دو سيتيام سيكل ذي غيال كرن ديال الرمل والسينار شمك يصفاطاش حنا ثلاثة يدغاوان والسينار ولا زمان فوالا فوالا هاثي وقفايلي اشوك فغادي يتبع اشوك فغادي يتفرض فير. تنمير تنول. تنمير. هو مع مزيان. كيف غادي غير تزوار اني غير فرشيض مداريض هيثم طلعت. شكني كنت مسلا يغالي يزند باللي ازارك يلهان ذوين محمد النسب يلهان سو شو هاد الزخور النسب محمد اكيد تدينا ما تشفهم اكيد تدينا ايه تورد يستوقس الدواء ولكن يغالي سكوريس انت تستاقي باللي انواع النسب وكزمرنا دي الزخ سواس النسب محمد زمر الزخر كما سازالي ولا كي صافي ديما محمد كان دزار كان محمد سواش يدي اتزوخض ماذا الا كشينا وتزوخض راه سي مولانيك شغل سلابرونش كان السلسلة كان بوخام محمد سوزار كان محمد يبغي تزوخض ما الا ذويه ذاك كل انك ولا لك دي الدوني تا كل ولي لا قرا اشيمي خاطر هنا يكيفناكم الدن اشو ما روح هاد غرا النسب كين الشريف هي الدين ربي ما الا غتقنع كاين غير الزواج مولاني سفوحان ما يتسمى وين الزواج اركازي دي زوجن سي بواد بولوني سي لا ميم شوز. ماشي bois de Boulogne لكن نكوني كانت bois de Boulogne داكي دي فرنسا دي la région parisienne الا تلا شي طما كني قانص ال bois de Boulogne ويك تروحوا نار دينا لا كي ذكي كاكي سوا تيمسحاف سوا les prostituées اكل les Argentins اكل les Brésiliens ماشي ما ستوق ثوال اشو فافاس محمد سينا غيدي يزوج c'est ال bordel c'est الدرب c'est بليده يدي يبوين ثمطوط يكسع ثمطوط يروح يصفرح تشرورتيس راه تسمطوتيس وقيد النسب الشريف ما إلا غادغل غا الجدوديس ويكسع بيدنا فلاط ويكسع بيدنا بهوبل ذنك جدي يكسع بيدنا زرو جدي يكسودو النزرو إلا وقبايلين يسودو النزرو إلا وقبايلين يومن إلا كرا إلا دك زرو يسودو نيث تقبيلي غتفض يتسمن تزمورت ذا شو غير تزمورت تزمرت الزيت زمور ذا زمورت لا الغلا الا كرا الا بوين الهن ما الا جدي يتسمن تزمورت على اساس تزمورت ذا زمورت نيت كارد الغلا شايت يعني تسكس تزمرت ما الا يوم سوع اساس غزران ذمان ما الا يوم سوع اساس تالا ذمان ديك السن لما نتقارم ما الا ذا زرو السودون ذا زرو تنوض كرا دك زرو تفض دك زرو سا قبايلي قبايلي ور يسين راه ياكي امازيغ سومثا ور يسين راه ياكي ذو كاد النسب الشريف وكاد تسمين إوراونسن سي اسماون تزراتينا نكوني سي مازيغن نسعى اسماون يا لي اسم ديك المعنى مسنسن يوغورثن يكاد النيكسن إني ثنيس واش تسميني يوراونسن سي عبد العزة عبد المنات عبد المناف عبد الله ذو كاد النسب الشريف وكاد يتحنونوزن سو فلاط سو زرون وكم تسمى الور يوث تاما يتحنونوز تاخذ زيطيسيس سكيو تاما يسودونيث وليث كان سخمتي قراينون ها الجدود محمد زار محمد فافاس محمد يماس خالتي جداس ناناس الدين ربيس الدين محمديس تحنونوز نقص وزرو غير ثاكرا السودون نزرو يستخدم قبايلي غياكي قبايلي ور يستخدم راه غياكي دغا ما ثغال دغار فيريس كوسنا كي عندنا نسميهم مازال سفكيضن إغزران لا عوان صار ثي عوينين ذي مذونن زيكني يظل كان les jusqu'aux années 80 وقبل كداو داك la sécheresse كدا وقبل داو داك les canicules كي كنت تصوضن غير ثاكرا ياكي زيكني تفكيضني غزران تقيم دك وخام هكا تسلضي يغزر غير اللي بعيد يتفكيض قبايلي غندا يدل انه مان ويحوج راه يفلاض يحنون سي فلاطن ما إلا النسب الشريف لان تحنون وزن سو فلاض يا ناس سودوننت هذا هو الغرون. مرتيقة كما تقول عينك ما تلقى الحديث منا ما منا اش قاعد تمد نسالي ولتما اني كاع يعني حمض هذا غادي ديك الحديث كاع n'est pas authentique il a eu de la chaîne de transmission ضعيف مع inconnu جاهل اليد شقعد كمد نسالي ولتما خاص خاص داخل في حمض اجا كده بلاك بدفع عن كنا كان مديش كاع مينا اش كان تحوس هذيك invité OK كنت تحوس خسر لك فاك سي تيك توك actualiser نحوس في مينا ياكي النسب الشريف هو اركاز يديروا لنا 4 كيموت فافاس ها ايمي سي الدرفيتي ديبوي فافاس ايمي سي الدرفيتي ديبوي ثمطوس اشو هيثم طلعت الناس انتد النسب الشريف ذوينا كان ايس واشو ديبوي غتزوخض ما الا سبابك ناس جدك ناس ويلك راه تزوخض وديبوارا اي غير اي هو ثويا تربي في يماس تفكيس حالي ما سعديه ما زمرض عندي نضايقه وستوفارا غتربي اش عرفتش ما الا غتقيم تربي اش عرفتش تيكا تروحوا لها bois de Boulogne اشي ما تروحوا تاع bois de Boulogne ce n'est pas pour une partie de plaisir نا plusieurs parties de plaisir ايوا كنا تسيدير وكنا تسفنطز تسوني صوردين تا خدامت ولا ديما سمو محمد ذاكني وتستوفارا غتربي. عندك انا ستوفو imagine une prostituée est-ce que نستخدم قاروك est-ce que une prostituée ستوفا يتصرف كاع ستوفا بيبروثن اك تغطى تبوش تسناس فاكيض وستوفا راني ويا كي تستوفا يتوكشي تبوش ديك غزران ديك موذا ديك براكن صافي ما الا غتصوت. ايوا صافي تبغي غاديني تلا تسنوزو تاكسوم سوا كتستوي دغرو ما كتبغي غاديني تا خدام تا شو تمطو تا رايلين تخدم قاروك ديال القرن والسبعه شو تمطو تا رايلين دي مكا ماشي تقحبونت اشو الا ندينا دي مكا تخدم تي بحيرين دينا دي مكا تجمع د الملح اشو الا ندينا دي مكا une zone rocheuse une zone aride une zone volcanique ولا ذاك الدبركان القفار اما كيسقارس قبيله ذا قرقار بوسيف ولا ذا سنان بوغيول ودي ثمغارة ديكس اش تخدم دينا تمطوط ولا شي طبا ما انا تسو تمرزان فلاسن ثمطوط راه يروح نار دينا سيواتين يستخدم وركاز تزرى باللي الا ممكن تحويج وركاز تصرحو غير دينا. imagine مكة au septième siècle قلا غاساكي 2024 شو الا ندي مكة اش كاس ديزيني مكة ولاش ثانية الوداع تورا خدمة قاروك اش الا ندير القرب ديال القرن والسبعة الا الدرب مكة c'était un bordel تعدين دي مسفريثن تعدين les سميس les caravaniers حبس نستعفوين دينا يا نستمتعن. C'était un hameau, c'était un hameau isolé, perdu au milieu de nulle part. إلا العين صار بوامان دينا ما زبير زمزماكي إلا تدينا تمسحة فيها des prostituées تعديني مسفريدن تستمتع دينا. C'était un bordel د الدرب إقلان دي مكة. يرنا ثان أي قد قرا كاكي ثان يورا دي la biographie محمد. عندها فافاس محمد يكشم غار تمطوط تم زواروت يغال ثنايا يروح السير ذاك ريكتوم الصدا كلي يغال يروح يساردد ميد يغال هذا بسبيسيو تقار بس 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 لا تفزا شوينكو ما تقار يدك شم دار غورين يغال وسنا جيفارا يروح يشوشفد تون ما كان يزري مانيس يومس يروح كان ادي تيري الكوين ساري وتبورخاوس يغال تينا كان بورخاوس تخمس لا رومارك الناس ماشي غير بورخاوس دغا كذا شيفون ترد شيفون تنيس روح تسير تزيز دقيق مانيك تغالط ميد يغال سوا كني زران اللي تي يوم نسي مانيس يسقاد داك مانيس بيشي تي داك ولي داك شي طلجال ما كني دي عدا في القحباني تي سنات استقاريا هذاك الشمض لان كاع كيخلصن ناس كاميا غير لغمان انا شتي لغمان يزلا باباك فلاك هذاك فكا كان هذاك الشمض يوهي وغور يكشم ارتاكي توافدان ديما سم محمد هكا يثورا سوفر كان غافو شبحان لان يزمر ثورا كتي دي السالي وفرشيط ما الا يستوفى نو مي ليسانس دينا هادو غالا خصها ما كتي السالي صافي مي سنان الابطال راكي صافي سان الحقيقه هو نكيني غير لا نكيني بيسك ديم سلم قبايلي الابطال كي ناس تبلي مي تولاس كان يكتارو سلمي دايم فرشيطه ميتورا ثنميرت يرنو يقاوى ما في الناس محمد انا الناس الاهلي ناس كان خلاتين في كابوا امزات امزات نتسمر يدي مغين بفوذو يزبل الى ميرد الى الحديث نظر مي قرنك ضعفنت قثم ابن عبد الله اسمي يكستغطن ار قريش وقبل يروح جبريل غورس انا قثم ابن عبد الله تساولا قثم برز الانسان اذ النجاسه محمد اسميك استغطى النجاسه يساولا براز ققاح عند الى الناس باقي محمد ولاش ناسب ضبطر محمد سلمو ضبطر تنمرت نون تنمرت فرسة تنمرت. يماس كتلا في الرايه الحمراء يثلا يماس تلا في الرايه الحمراء مقام الرايه الحمراء ذا شو كان يا فرشيط مول شو غير فقما اللايف ني بوتمثلنا سيدي كثمورث او فن اخمد اللايف ذا يهضر هيثم طلعت يا خربشه اللي فيتيت اين النظام باسكو انت سيدي كثمورث ذا كان يجمعك دينا ذا الشغلي سرفتي. ايوا. يا فرشيد سيرينا جم سكتا سيرينا عطيت بيسكي لا قلايفاكي سيرينا عطيت ماهوش غير في مرشو عندي اش عندي يني انا عمال شو ليك سكوزات ديال سيرينا جم ساكي ماهوش غير. جمس فريق شوف جمس كي ناس كي نسلم لا قبيلي شوف انتيك خم اللايف نيكاث قرا على غادي كيني سوادا انتيك خم اللايف نيكاث سيرينا عطيت انا عمال شو عندي ما شو لي زيكسكوزات دي عندي مود ما شو ماني ديال كما كنا كلنا ندينا شي قرنو اش كان هذيك بكري شد أهلها وابتدع سنة ذاك سي بون كي يرتدي أهلها عن التعرض لأعراض الناس وتعرض هضرة في الأعراض المدن وخص الأب أي غر لأن هتك عورته أقبح. وقيل معنى الاعتزاء هنا إنما هو الدعوة القائل أيا فلان أي تعريضا بنجدتهم وتذكيرا بشجاعتهم. وهذا القول سلدقيا ولكن لا قال بنظن كينيكا. وهذا القول لا يقال بين الناس في غير الحرب لأنه يثير الفتنة أي غير الفتنة في غير الحرب ما ولكن هذه الحرب نو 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 هو ديما ما تحضر الستاكيا يبدا نقول الستاكيا اشنو ما تحضر الفقهاء المفسرين العلماء والدنيا ولكن الحرب اشو كان دير تيري تندرنا الزياده غير تندرنا الرشا دم غير مدن بينهم ويؤلبهم على بعضهم. ولا بأس بذكر القبائل كا سد شو دينا ذاك ولا بأس بذكر القبائل في الحرب ديال لاكير ولا يكون من عزاء الجاهلية. اش تاكي ماشي العزاء الجاهلية مثل ديال لاكير سنيض كيني انتسب الى يوفانا قدورنا ابو جهل نزار كين. لأن المصطفى صلى الله عليه وسلم أمر في وقعة هوازن العباس أن ينادي بأعلى صوته أين أصحاب الشجرة يا بني الحارث أين الخزرج يا كذا يا كذا ونحو ذلك كما في صحيح مسلم، فهو منهي عنه إلا في هذا الوضع. وأيضا تصرح باسم الأعضاء التي هي عورات وذكرها عند الحاجة إذا إلى ذلك ليس من الفحش وليس قائله حرجا على حد العدالة والمروءة. وفي الحديث شرح إن تحذير وزجر عن التفاخر بأمور الجاهلية، أن المسلم قد يضطر للرد بقول الشنيع لمن يرتدع إلا به ولكنه لا يبدأ به، وفيه تحذير من كل عمل فيه تنفير للناس وأثارة للفتنة بينهم. صافي plus que ça اشو plus que ça هو كنا يتمثل تولا اولا كي ندير هذه الحرب ولا شي خاطر ما تغرض ذاكي تيدت الدولار السنيه c'est un site بوضريكن عندك في الدولار السنيه دايم دي غرا كذا mais اشو غنتسولينا كي ديكازياكي. وهذا القول لا يقال بين الناس في غير الحرب لانه يثير الفتنه بينهم ويؤلبهم على بعضهم أبريك بلد ولا يكون من عزاء الجاهلية المنهى عنه هنا. التفصيل الثاني أشيم خاطر ما تهضر كتاكي فيض القدير فيض القدير تكتبت إيورن سيدي الصابون يقولون تكتبت شرح الجامع الصغير عندك فيض القدير شرح الجامع الصغير للعلامة المناوي يقولون تكتبت المجلد 1 صفحة 357 357 وكاين راه ديال الحرب يكون طلع مقر في مسلاي دينا إكزمن صحاب الدور السنية par rapport الواقع أين دينا recherche داخل نشرح الحد في الدور السنية كيف كيف. إذا رأيتم الرجل يتعزى أن ينتسب بعزاء الجاهلية أي ينسبها والانتماء ينتسب بالانتماء إليها يقال اعتزى بعزاء التي ينتسب أو ينتمي. والله شو تسوليني هكذا القائل يا فلان أي تعرض بنجدتهم وتذكير بشجاعتهم. قال وهذا مخصوص بغير الحرب وهذا مخصوص بغير الحرب فلا بأس بذكر القبائل فيه. شو ما تهضر الدور السنية شو كاينة كاينة. وهذا القول لا يقال بين الناس في غير الحرب. تقول يمكن مثل هاد اللغة الترتاكية هكذا قال وهذا مخصوص بغير الحرب. يمسلينا كده نقارا ماشي مثل دي الطراد ماشي مثل دي الجرة التنيط إمذانا ماشي دي الجرة. ما تهضر الدور السنية كيقار يعني il a bien souligné en recherche ne soit pas aveugle، وهذا القول لا يقال بين الناس في غير الحرب. يتبادل الحرب كرا في ولك نو اروش وكي السيتاكي خاص il est reconnu اشو c'est des arguments نا c'est des commentaires، خاطر شي نخدم la différence تاع les commentaires ودي مسلاين يخدم الفقهاء، وكي c'est des commentaires جمذان كان اشو ما تهضر كتاب دي الحديث أكيقة، وهذا مخصوص بغير الحرب فلا بأس بذكر القبائل فيه، لأن المصطفى صلى الله عليه وسلم أمر وقعت هوازن العباس أن ينادى بأعلى صوته إلى آخر الكلام بين دينا ذاكي دينا داخل الدرار السنية. أشو كان أين تسولينيا ذاكي c'est les cases c'est les rectangles ويجي زيادة les trois cases les trois rectangles يوم سين ثلاثة ويجي زيادة غاية مثلا ويجي زيادة صغور البول الدرار السنية. الدرار السنية أشو خدمنا la recherche وخدمنا la recherche سينير c'est الجيب يعني تبني أنا ولا ولا هكذا c'est fini أمزيان أمزيان ساليت كان ال communiste ديال يعني ساليت ال communiste هنا يبغى دي سيلي جيمس يبغى دي سيلي جيمس يا ثاني ضربيد ساليت سيد كان ديال يعني اسميسو communiste مونديال جيمس هناك سيلي سيد ثاني ابابي سنخ جيمس سنخ بلا سنخ سيدي زامينو تمساوي ما ميدسن تنكات با دي مدان السنة. ما منك سنة انت لا غورسن جامي سا بروبليم كي سنة تقدران جوست كان يدمون شعر الوقت في الدين. ايا ثاني اوكي ثاني مرت باب ايا مزز ما تيتسال داك الشيء عطاني بوكي كور غور الحالة ذاكي بوكي كور غور الحالة ذاكي. وي تفكر اللي الضربة يا فرشد تحقر ذي هكي ري موديراتور نريد الخصوصية تم خصائص النبي هذو على ثني تسلايا. اوكي بارشي كان بلوكان هذا ميتي. والله زراين مزيانه وباو فرشي. ياك سي حقوق البث. ايوا كي بلا اوكي ماشي نقول هاني يغلط. اوكي انفيتي اسمي كا وكاع الثاني يوليد الكومونيست يوليد الصوت كومونيست شي كاع الانفيتاسيون كي تساليها يوليد الصوت اتندي الكاست الزول الكومونيست الزول فلوان الزول افرشي من واحد الصفا ما كايناش. لا ماشي الكوميتي ديال حنا يا هو دوينا نظام ارجع تدار ارجع كسر البلوك وقشيشه كومونيست. هذا حميد واد نخمل كنت حميد اكسل اللي طيح ولا ثاني سي بوتين ماشي الكومونيست هو امبوسيبل تطيحها. حميد اكسل حميد اكسل هذا طيحها حميد اكسل ما هي وي نو ماشي ذ نتسا ذولا ثيا سي بوتين اللي خمل الكونت الناس. ازول فلان اون طارطو تقول في الكومونيست تساعد شي طاح كان كاع بتي ميساج كان كاع وندير بونسوار. ازول انسو فيسك جاك. ازول يا كوا ازول كما ازول فلاون فرشيض تيك جدا مزيان بابي ازول فلاون كل سوماتا ازول كان ما تسيري مداكي راه بون لاكتا كي ديضرا ثورا جوست 2 مينوت اون اريير با مال دو فويس حضره سورتو اطحنا كي حاشاكم حاشا قدركم ياسين بوتيناكي با مال دو فوا اللي غادي اللايف يطيحنا هذاك كي ستيماثينا طيحنا قيم كيفاش في ميساج طيحنا قيم نكوني اول سنفارو يارا اول وسنفارو يارا اكا ما غادي نسلم كشيني ماذا ركاز اليت اتديفوندي ضف نسلمتي ماشي طيحه طيحض امي سنعقبه بن نافع دي جاك تروطوار امي سن الرومبوان امي سن كاتشوما اليت اتديفوندي تسلمتيك ماشي طيحه طيحض كنا كدا نتدم في كتافين كدا نسردي في كتافين شاخ طيح السيماتينا ارداس ديفوندي ضاف محمد ذاكي اكسن سريت قورث نتا سنين زعفا سورفتي ثنميرت. ما في ياسين بوتين وكتخدم ضانشتاكي ياسين بوتين نوال في ثيو غادي عندنا تشبح ما ديت تركي مدك اي نو ما يديو ديال سافا با ياسين بوتين ترزق قروي كان شتاكي ماشي ترزق قرومي كوميم يزمر ديالي دي كتيس باغ اكزومبل هذه ديفوندي ماشي طياح غادي يطيح ذي ركاز سوار وسنك لا داك الشاغ من سن يسعى ثيكثي ولا شي زعما سعى ثيكثي الدنيا سعى ثيكثي مكاتي اكيد ميسنا الرومبوا عقبه بن نافع تدي جان ديال لاطور ايلول ديال الكازما ماشي عقبه بن نافع الكازما كي ديسان ونا الفوباد نوف لا سوال تنترجو كان مثلا امزيان غادي يقلب في الكومونيست ناسيونو الجمس هضرت يتمثل يتراجع ثلا فا كاش درنو ارجوك لا بابي ثن جيمس يكتب لي كومونتير سي لي ميم شوز الجيمس اللي مولا شغل فالي ديك الشيء دور ثلا الكومونيست ماشي داغفل اللي ديك الشيء جيمس مولا شغل فهادي الشيء لو ميم فا كان دينا جاك يمسلم تاكينسن كتاب دا سخسار يمسلاين ما ديرك دي سخسار يمسلاين هذا اش كي تحفظ كتاب تنس راه سخسار يمسلاين. تنمير تاكما ذايني غادي الحال ني غدا كي معليش انا كاين فهمها شي فغا دينية ميم جيمس ديالي انا اكل فهمها كاين فاكني دينا جيمس في الفيديو اللي يخمو فرشير نبط مثلا بيلا باسكو قثموث إيث كي شغل وكاد فلاس باسكو كان يقدش كان يخدم لي لايف اما نتا اما مثلا بيلا كان يخدم السريدات يوكاد فلاس جو سي با شو بونسي دغا انك في حال تخدم كني لا فيديو الناس يدريجسترين تخدم فلاس شو لا كاين فهمها غاس نعسو تخدم نارا اللايف وثيلان جوست البيت بور ريشيرش كان شو دينا الحديث دينا ديال اللايف الناس دايا كذا وكيد البيت لا فيديو مي تتخدمن ماشي لا كارتيو زعما باش غاد جو سي با ديكلارين وكخمن اللايف نا شو نو لو بيت بور ريشيرش في الحديث ني يدينا دينا سي سا لو بيت مي تخدمن ريجسترمون لا فيديو ني اللايف ني كنت مثلا مبيلا ذاك سورتي ما استقطع في اللون الاول. المرة ديك جدا لو كان يدير ذاك كي اللي تسوري غير مي با الود يهضر دسكت اللي وتاع كما يهضر وتسوري مي با لي باجا ديال الميكرو شو هكا يمكن يعني شو دينا الروشيرش بروفايل هذا شو غادي تساعد ولا فرش وياسين كوش كذا شو ديفانوك ايه اكزاكت ولا شو كذا شو ديفانا فرشيضه ودي يخدم من اللايف ولا فانا لا ريان وانا كذا شي كيس ريبونداس ميم الكومونتير ميم ذاك كذا شي كيس ريبوندير ناس باللي لا فيديو ني ميم فرشيض الى انتيليجون يسيليت ور ديفانا راه ودي خمن اللايف وديفانا راه ودي خمن اللايف لو بيت بور ريشيرش ميديا الحديث ني ذينا باش تسبليكي وفرشيض دوات مثلنا ذاكي اكني وثا اكني لاق هذا زدسلن ذاكي يمذانن اللايف ان 300 دو بيرسون باش زدسلن اكني وثا وما ماشي نسعى حتى البيت النظام نا وتمثنا بلا وتمثنا غير قدشان وتمثنا تقبايليت ونتسكر ديك ساكوس تنكات با مدني كما ضواض الا داكي ولا شو اللي كان ديك ساكوس اما نسات اما ضواض شكون كان يقدشان في تقبايليت ولا شو اللي كان في السلاس تنمرتنو تنمرتنو مثلا تيك توك كابين ازول تيك توك ازول في الاول مرة غنمشي تيليم كش شي عيني وقيله هذا شي عيني دين سلم قبايلي دين سلم هذا شيعي دين سلام ذا شيعي بصفة انا تستحاض الناس دين كاين 313 الناس دين 313 وتستحال ثورا كاين ولي عاد باش كي كان دينا يوصل المعلومة كان يعني سي سا فو ديرونج با لا ما الا غادي بحال كان تيك توك ما الا غادي في الحد تاكي اني كان القبائل لا كون هيثم طلعت يسفهم الحد تاكي قلنا صحيح الجامع قلنا مسد احمد اذا رايتم الرجل يتعزب بعزاء الجاهل فاعظوه بهني ابيه ولا تكنوا اسك تسامي حد ذاك الشيعة نعاود تسامي الهضرة تصيد تكذب في الدنيا المهم الحد ذاك تحوس بالك تقول الشيعة لا. Non ثورا الشيعة كي ذا النظام ثورا الشيعة كي قد زر ديال الحاجة سعى النقل الأمانة العلمية ياكي تاكي تمزوارو إلا قد زر تاكي ثورا من بعد نوال الحادثة كاثة ثورا إلها تخمض الحوايج كي الحاجة العالية يعني الإنسان تخمم الحوايج كاثة ولكن إلا قد تستعمل الطريقة الصين ذا كوني نسلمنا كاثة نفيا كي دي قارني مسلاين ديال الكتب كي نوان ذي العظام قران فهمتي نغالا ولكن الحادثة كي ولا شي دي صحيح البخاري الحادثة كي ولا existe. ايوا حاشا صحيح البخاري سبحان يكتب لك non même ذي النسائي même النسائي ثورا مال على ذي ليون مثلا الا ذي صحيح البخاري الا ذي صحيح البخاري تاع حي كان لا شيء يروح حي الا ذي صحيح البخاري ذاك قرنس صرت كتاب قرنس كتاب الادب المفرد. الادب المفرد ليس الكتاب الصحيح البخاري الادب المفرد تغرد صحيح الادب المفرد للامام البخاري بقلم محمد ناصر الدين الالباني. لا واكيد لان ذي ساتس الاحاديث قاني لي منصفين ما لين الحوايج زرا سبحيك غرد لا جاكيت الله جاكيت سبحيك ايه غرد لا جاكيت غريت ديك الشيء غلط الله جاكيت الله جاكيت اللي براي فازي. صحيح يكتب صحيح الادب المفرد يكتب mais ça veut dire بوميث البخاري بوميث non البخاري زريغ البخاري بقلم صحيح البخاري بقلم ما نناقش لا ثورة ما نخدم ما نناقش الحديث هاكي نناقش الحادثة هاكي. لا اسمحيك اسمحيك اسك زما داوت تكتبت يعرضن تكتب كي تورا سوليك اسك زما داوت تكتب يعرضن تكتب ضعفت الحادثة كي تضعف غير العلماء عند العلماء الحديث الحادثة كي النسائي مثلا النسائي ذي الضعفاء والمتروك روح ادم اسمع ادمد الحديث ادمد السند فازي لا non non السند الحديث السند الحديث واش يديون السند الحديث المشكل ديال السند الحديث يقول الى قتادة الى التيك توك التيك توك الحديث كي تقرا الشيني حديث ضعيف ضعفت العلماء كان غديون العالم كان غديون العالم ثلاث تسالي sur Google ثلاث تسالي ولا شو المعاصرين كاثا يعني يسعى الدكتور الماجستير دي العلم الحديث عثمان الخامس مثلا كي تكتب عثمان الخميس ولا تتسالي في جوجل او في جوجل الخميس ذا شنو دي جوجل ذا شنو دي جوجل في تسالي اكتب الحادثة كاثا اكتب الحادثة كاثا تكتب ولا اكتب دي جوجل هذا فضل العلماء السنة اختصاص يعني ديال الحوايج هاكي ذا شنو يارو التيك توك ونتفزر غوان خاطر 1 plus égal 2 ذا شنو sur Google ايوا كذا ثارو vas-y استحق يا فرشي ذا وليدي vas-y non يعني ذا داروغ normal عاد ذا داروغ normal ولا شكوك لا استحق ولا استحق تيدينا non parce que هضرت الجيفي غير parce que الحادثة كي الى قينسل ما قبيلة راه تيديني non هضرت الجيفي تيك توك كامل هضرت الجيفي avec tout respect que je vous اكتب non السند الحديث السند vas-y عثمان الخامس مثلا العلماء معليش يني دشارو وكتسبغ ولكن vas-y دشارو كتاب الضعفاء والمتروكين الضعفاء النسائي المتروكين النسائي هذا خويا كون السند يضعفيثن اجوك للنسائي ايه vas-y مثلا نوريك OK c'est bon يضعفيث الحادثة معليش يضعفيث هادشي télécharger الثلاثة كاع تندقه تحميل كتاب الضعفاء والمتروكين للنساء OK افكار هذا الحادثة كان دايرة شحال la page الحادثة شحال افكار هذا الحديث شوف غناخذ السند من الحديث يتشتفض شوف غد السند كنا نكمل هكاكي ذا الساعة تاع تبحي كنا نكمل كي نصور انا تيك توك نشوف السند هذا الحديث لا شو دينا محمد انا ارج دقيقة لا شو دينا محمد سالي هاد الحادثة كي كتشيني غير انا ما سعيد بن الجبارة كاثه سالي هاد الحادثة كي انا قتادة ضعف انت كل العلماء سعيد دقيقة كان سعيد بن جبارة سعيد سميس وكا سعيد بن جبارة سعيد لا الحديث شوف غير السند الحديث. والله باش فيها سعيد سعيد je pense سعد سعيد quelque chose comme ça. اش نخدم تيك توك، اش نخدم صب ذوك سرد تسلط والله تكور باز مثلا كملت ولا يتمثل خاطر وكذا استعتع اصوات دي زغدا شيعة يوليد هو كذا يستهزئ في السنة خاطر يزرب ديك الشيعة اكثر السنيين استعتع يوليد النساء يضعف في السند نو كي تساليغ ذا ضعف الحادثة كي كتاب صاحب الادب المفرد للبخاري يعني الالباني يعني الالباني قارن ساعات دي بارامتر اكثر البخاري يتضعف الاحاديث البخاري يضعف الالباني الالباني قال حد ذاك يسحق شنو نو علي فازي استعتاقن ولا لا المرجعية لا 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 استعتاق سن سن ولا شي قوة هذه السنة الماول كيفاش نجدي الماول اكزاكتومون يعني ولا شي قوة هذه السنة داك يمزي ممني كرويابل فيك ديك غرض الحادث كي غير تيد كتشيني اني كتشيني غير ذين كاكديني كيقلب كيخدم اي فرشي اي فرشي اي فرشي افرشي ساليد عمر طالبين ذين سلم ساليتيد ذين سلم سميتو كي سميت عمر ايه هادوك اللي قريش كاع عمر طالبي عمر طالبي اوكي. استعتعنا ياك استعتع وزعما شمي كي ديري كاين في مرة نا يوليد قال يوليد كما حنا نو مازال عادي ديالو ولا شي ديال الكاست تولى كيف تسميد سلامة سلامة ياك سورتو كيما دارونا كومونتير ما يتزيد الوا. ايه اوكي. عطيني وليد ثاني. عمر طلبي ازول فلاك. عمر طلبي ازول فلاك. ازول. تسلا. عمر طلبي ازول فلاك. ميكسي. راك تسلى راه كما زعما ملي تسلطنا خاطي. السلم شوت لا كونيكسيون. ازول عمر. نطيد. بدلم كان كما قبل كان داك تسعد لا كونيكسيون تنتخوشيك لا كونيكسيون تنتسعد بار جوج قبل كان داك لا كونيكسيون ايوا كنسلك بون ايا فرشيد باش نتفاهموا عمر طلبية كي السلام عليكم الزول فلاك يتمسلايد ذا شو يتسلي اون فامي باش نتفاهم كان سي تجواره كنا أثنى هو الغرف. السلام عليكم سلميد. تسلا عمر تسلا ديك تسلم شنو يا عمر؟ الو الزول فلاح. عمر دير تسلمك شنو؟ ما لقم الو الو يا عمر الزول فلاح. الو الو عمر صب عاود قرد في كاع صب عاود l'invitation parce que راك نسلا راه apparemment بلاك شيني بلاك تاع la connexion هذا شو عاود كاع ما الا يخدم لك يتمنى هذيك السلي كيتمنى يا فرشد كونيني تنميرت وانا فودي كرزن يا فرشد تنميرتي كيف السيري ذيك تنميرتك شنو؟ الو تنميرت ستوسد تنميرت نونا فرشي ضيق هو كان السلام عليكم سلمي داك تنميرتك شنو؟ يريد تيك توك سوا دي زود الشاعر راني كاع غادي ينكر احاديث راني كاع شغل راني سانكر ويا الحديث راني كاع اهل السنة والجماعة تمن نفس الحديث هاكي ومن نفس الحديث هاكي بليك صحيح لا ريب فيه ولاش مو تضعفن ديالي واش كاين النوع الحديث اللي ضعفت اهل السنة والجماعة اذا مو تضعفن النساء اشو تكتب تقول النساء ولاش. L'essentiel bla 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 ايا فول كون ربب تياكي ربب كي ساكن ولا قتو كنون تولي عاود المصدر عاود المصدر المرجع اوكي لحد ذاك يتوضعف اوكي ذا شو المصدر المرجع عاود تسالي تسالي مثلا بليك لحد ذاك يتوضعف اشو jusqu'à preuve du contraire ولا شو تضعف الالبانيكس ضعف الاحاديث الصحيحة عاود يضعف انا au contraire بس تاع باش تديفوندي ما نسلم لان الرب هذه انا هذه تغيري نو ما يبش تاع تاعنا لكن الا قولي لاش la méthode طايغ تاكي ولاش la méthode يوغان تاكي ايه عاود المصدر المرجع ما الا سيت كرا كاين كاكي parce que تيك توك كبير ذا الشيعة انت عم دي الشيعة catastrophe كانوا هنا دي خمل الرشاشه هنا دي الشيعة ذا يشبان اللي كتب اسكي كفوس كثر من السنة كثر مازيغ ولا غورك زولاي فرشت ديك السنات والله دينا sincèrement تيك توك كي لحقات زعما كاين غير des secondes تينكورا كان ديكس وفهم غير ما bon دا شي عاد صح mais وفهم غير ما ذنكر غادي نكر الحديث كي ونفهم انا كنت نبغي تبغي العكس تسمى يبغى ديني بغا تزرغ ما est-ce que الصحة كاكي بغا تسمى تاكي قلت واش تاكي ديال est-ce que يبغى كاين الحديث كي ضعيف est-ce que داش تاكي ما c'est-à-dire ما فهم غير الصحة est-ce que داش تاكي كيقال الحديث كي ضعفن تنوث ضعفن النسائي عند المصدر كورا ولاش دور ظاني كان ولاش مثلا الا صحح النسائي الا يروث الامام احمد المسند الطبراني سعاث يروث الادب المفرد يروث الشيخ البخاري exactement ها كيقرا صحيح الادب المفرد كيقرا ماشي البخاري اشو كان ما فاض كتبت هذا يدي ولا كتبت كيقرا كتبت صحيح الادب المفرد ها اش درنا عاود كتبت لان كاين اللي تدي خمس كتبت كي ماشي لان كاين تزر حتى صحيح الادب المفرد للإمام البخاري بقلم وشو محمد ناصر الدين الألباني. تكتب تاكي بعد la page 368 369 تفضل الحديث تاكي ولا شكو كور ذيك الحديث كيقر رأيت عند أبي بن كعب رجلا تعزى بعزاء الجاهلية فأعظه أبي ولكنه لم يكليه، فنظر إليه أصحابه فقالوا كأنكم أنكرتموه، فقال إني لا أهاب في هذا أحد أبدا، إني سمعت نبي الله صلى الله عليه وسلم من تعزى بعزاء الجاهلية فأعظوه ولا تكنوه. صحيح الصحيح 269 ليس هذا الصحابي ذكر عندي. هذا شغل دبويد ولا احد ذاك بس يلا شو صنع هيك اشو تيك توك كبير كذا كي شايه ويغ الحديث ذاك صحارى الحديث ذاك مو صحارى اوكي افكي تاك صحارى ولا شو اخاطر ديك الساعة كتاب داك يقري صحة ما تروح الضاغن دلوث ندير الحديث ذاك مقل ندير وانا الالباني صحيح الادب المفرد سنعت هذا كتاب زعما تيليشارجا كتاب هناكي اخرجه احمد في 21271 والنسائي في السنن الكبرى 10812 والطبراني عند جزء 1 صفحة 198. ايه ولا شيء لا احمد ساعة ذاك النساء والتسعه غير زعما تيليشارج زعما تيليشارج تتسوي بقى شدي هذا وكي قناة المسند الامام احمد هذا لا يثمث تزر كان بلي كان مثلا bla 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 المسند الامام احمد ذا المحقق حمزة احمد الزين نروح la page 457 هذا الولي السند الحديث كي سيد هذا لا يثبت هذا المستيلوني هنا ياك حدثنا بن سعد حدثنا عوف عن الحسن عن عتي عن ابي بن كعب قال عندي لا قتادة ذاك عندي لا قتادة عندي ولاش قتادة رأيت رجلا تعزى بعزاء الجاهلية عند أبي بن كعب فافتخر بأبيه فأعظه بأبيه ولم يكنه، ثم قال لهم أما أني قد أرى الذي في نفسكم إني لا أستطيع إلا ذلك. سمعت رسول الله يقول من تعزى بعزاء الجاهلية فأعظوه ولا تكنوه. بعض لاباج بعض الحديث 21132 هذا نكسرك 21132 إسناده صحيح، إسناده صحيح وهو كسابقه، مثلا كسابقه ذا سوناكي كيقرا كيف كيف 21131 كيقرا 132 21132 كيف كيف.